اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. قهر الرجال حاجة مش سهلة. قهر الرجال في ناس بتستهون بيه. ممكن راجل حاجة تقهره في حياته ماديا، معنويا، نفسيا. ممكن الأولاد يقهروا أبوهم، ممكن زوجة تقهر جوزها إن هي توصله إن هو إزاي؟ أنا مش فاهم. الشاب اللي قدامنا ده أبو النجا لاشين أبو إياد من طنطا محافظة الغربية. في رسالة سابها على حسابه على الفيسبوك. الرسالة قدام حضراتكم أهي. واضح من الرسالة إنه بني آدم مثقف، واضح من الرسالة إنه بني آدم يعرف ربنا، واضح من الرسالة إنه بني آدم يعني عنده صلة بربنا كويسة، ويعني بني آدم يعني واضح إنه متدين. بس إيه اللي يوصل إنسان أو مراته عملت فيه إيه توصله لدرجة إن هو يعمل في نفسه كده؟ عنده بسم الله الله أكبر ولد وبنت، بسم ربنا يحميهم ويحفظهم يا رب، إياد وأسماء. عنده ولد وبنت جمال جدا، الله أكبر، يعني يقر عين أي حد في الدنيا. فإيه اللي وصل الراجل ده إن هو مش فاهم؟ كتب الرسالة على الفيسبوك، وفي ناس من أصحابه جريوا عليه وراحوا له، بس للأسف كان السهم نفذ وخدوه على مستشفى المنشاوي في طنطا. بس واضح ان الامور كانت صعبه. في ناس عنده في التعليقات انا مش فاهم اذا كان توفاه الله ولا لسه ولا ايه بالظبط، بس هي القصه كلها ايه اللي يوصل انسان لكده؟ القصه كلها زوجه عملت ايه في زوجها ان توصله ان يعمل في نفسه كده، وان تهون عليه حياته بالشكل ده. مش فاهم يعني يا سيدي. طب يعني انا برضو يعني لو هلوم على الزوجة انا هلوم عليك انت. معلش، مش قادر تستحملها وتعبتك في حياتك وخلاص قهرتك وان هي توصلك لدرجة زي كده. الشرع احل لك التعدد، الشرع احل الطلاق في الحاجات اللي زي كده، لكن حرم اللي انت هتعمله وجرم اللي انت هتعمله. لكن انا مش فاهم بصراحة. يعني كل واحدة يا جماعة اتقي الله في زوجك. ممكن يعني، وكل راجل برضو يتقي الله في زوجته. انا بتكلم الطرفين، اتقوا ربنا في بعض. بلاش توصلوا بعض لدرجة الانهيار، بلاش توصلوا بعض لدرجة انك تخسروا دنيا واخرة. عشان ايه؟ مش قادرين تعيشوا بالمعروف، افترقوا بالمعروف وبالاحسان. لكن ما يوصلش بني ادم ان ينهي حياته عشان خاطر ايا كانت عملت ايه. قهرتك، تعبتك، اتجوز عليها، طلقها. انت استفدت ايه؟ هتستفاد ايه من اللي انت عملته غير انك خسرت دنيتك واخرتك؟ وولادك ذنبهم ايه؟ ولادك اللي انت سايبهم عيال صغيرة لسه ما شافوش الدنيا، ذنبهم ايه؟ انت حرمتهم منك بارادتك مش غصب عنك. لا حول ولا قوة الا بالله. اللهم اني اعوذ بك من قهر الرجال.